مساء الخير. فيديو النهارده جاي اقول لك فيه ازاي اقدر اكسبك 2.160.000 جنيه. الفيديو ده خاص بالمستثمرين الكبار والمستثمرين المهتمين بالاستثمار العقاري بالاخص. في موقع من اهم المواقع في القاهره الجديده ومع مطور من اقوى المطورين العقاريين في القاهره في الوقت الحالي، في مشروع مبني بالكامل. مشروع مبني بالكامل استلامه 2024. المشروع ده تم التعاقد على اداره تشغيله مع اكبر شركات اداره التشغيل الموجوده في السوق العقاري المصري، وبالفعل تم ايجار معظم او اغلبيه المنطقه التجاريه الخاصه بيه. المشروع النهارده واحنا بنعمل سيرفي في الماركت، لقينا ان سعر المتر التجاري بيتراوح من 2000 جنيه ل 3000 جنيه، وده سعر المنطقه لانها منطقه متعايشه بالكامل. نزلنا على ارض الواقع وبدانا نسال وبدانا نعمل السيرفي بتاعنا، لقينا ان سعر المتر زي ما قلت لحضراتكم من 2000 جنيه ل 3000 جنيه النهارده لسعر المتر. طيب ازاي هقدر اكسبك 2.160.000 جنيه؟ النهارده لو بقول لحضرتك تقدر تستثمر في كافيه على الواجهه مباشره، على طريق رئيسي، على المدخل المشروع، على بلازا بمساحه 1000 متر، كافيه مساحته 90 متر. استلم الكافيه ده في 2024. طيب الكافيه ده هستلمه ازاي يا استاذ ايهاب؟ هقول لحضرتك هتستلمه بمقدم 20% فقط، والباقي تقسيط على 4 سنوات. تشغيله 2024، بداية 2025. يعني أنا بكلم حضرتك في افريج من 6 شهور ل7 شهور بالكتير يكون الكافيه الخاص بحضرتك شغال. طيب منين بقى جبنا الرقم 2.160.000 جنيه؟ أنا دايما وأنا بحسب دراسة جدوى الخاصة بيا بحسب على أقل نسبة إيجارية موجودة في السوق العقاري. النهارده أنا لقيت متراوح من 2000 جنيه ل 3000 جنيه. انا النهارده هحسب على 2000 جنيه لسعر المتر، وجدت ان الكافيه مساحته 90 متر في 2000 جنيه ايجار سعر المتر هيديني 180,000 جنيه شهريا، 540,000 جنيه ربع سنويا، 2.160.000 جنيه سنويا. وهو ده الاستثمار المضمون والاستثمار على المستوى القريب او قصير الاجل، زي ما وضحت لحضراتكم قبل كده. طيب النهارده تقدر تكلمني على الارقام الموضحه على الشاشه قدام حضرتك، وهقوم بعمل دراسه جدوى تفصيليه من ارض الواقع لحضرتك على المبلغ الاستثماري اللي حضرتك تقدر تستثمره في الكافيه زي ما قلت لك، والعائد الايجاري الخاص بيه. طب انا هحسب لحضرتك ايه؟ هحسب لك ايه هو الار او اي الخاص بالمشروع او الكافيه او الاستثمار لحضرتك، ايه هو الار او اي الخاص بالمشروع، ايه هو الار او اي الخاص بالمشروع، وازاي الاسد اللي حضرتك بتمتلكه النهارده هيكون بزياده سعر المتر بشكل كبير جدا بعد التشغيل. انا معاكم ايهاب القاضي، سي او شركه فاست انفستمنت. اتشرفت بكم جدا ومنتظر